ايه شباب فينكم؟ ايه قدامكم ساعة كمان؟ اوكي يلا مستنية. سلام. ايه الشله فينها دلوقتي؟ الطريق زحمة قدامهم ساعة كده. يا لهوي، ساعة وهنعمل ايه في الساعة دي كلها؟ ايه الملل ده؟ اقول لك تعالى نلعب لعبة نتسلى بيها عقبال ما يجوا. فكرة كويسة، احنا هنلعب قمار على فلوس. قمار؟ قمار انت التاني، احنا هنلعب لعبة الصراحة. الصراحة فكرة حلوة، قوم بقى اجيب ازازة عشان نلعب بيها. انت غبي يا ابني، ما هو مفيش غيرنا احنا الاتنين. صحيح، معلش حافظ مش فاهم. ماشي، بس عايزين اسئلة جريئة ومهما كان السؤال تجاوب عليه. ماشي ربنا يستر. ابدا انت. ماشي، اقول لك اول سؤال. نمت مع حد قبل كده؟ ايه متخلف انت ده؟ دي لعبه وقلنا اي سؤال نجاوب عليه. جاوب لو سمحتي. لا طبعا. دوري بقى. كلنا عارفين ان انت هتقدم لسالي، بس انت كنت مرتبط قبلها بالبنت سميه. مشينا مع بعض سنه. دوري بقى. بس سؤال محترم. حاضر. مواصفات فتى احلامك بقى من حيث الشكل، بس ما تقوليش يهمني الروح والكلام زي البنات الخايبه دي. روح مين يا ابو روح انت؟ يكون اطول مني وبعضلات واسمر، واهم حاجه يكون اقرع. اقرع الزق الزفت ده. وانت هتكرري اسئلتي. تكون موزه وكيرفي، رقبتها طويله. خلاص خلاص، انتوا كل الوقت كده دماغكوا واحده. هو انا ممكن اسالك سؤال؟ هو ليه الولد منكم لما بيمشي مع واحده او يمسك ايديها او يبوسها ما بيروحش يخطبها ويروح ياخد واحده تانية؟ ايوه، عشان البنت زي الاكل، لازم يبقى متغطي ومحدش لمسه قبل كده. يخرب بيت تشبهاتك، عشان كده مش هتخطب سميه وهتروح تتقدم لسالي. ايوه كانت محنه ومدلوقه عليا. اسمها كانت واثقه فيك. بقول لك ايه، اللعبه دي شكلها هتقلب بغم. ولا غم ولا حاجه، وعشان اثبت لك انك حمار وغبي وان الضحك عليكم بسهوله وعشان نيتكم دي. قولي سالي، انت مش اول واحد في حياتي. ايه، مشيت مع حد قبلي؟ قصدي مشيت مع حد قبل ما تقدم لها؟ ده فاهماني ان انا اول شاب في حياتها وما خلتنيش امسك ايديها، ولما حاولت لمت الناس حواليا وفضحتني. عشان تعرف انكم مغفلين، العين بالعين والسن بالسن والبادي اظلم. سالي انت فين؟ نايمه؟ انت كدابه، انا هاجي اتاكد بنفسي. سلام، عشان تعرف ان انا ما اتكلكش عليا. فاكرين هنتاكل بالسهل يا حلوين؟ الو، ايوه يا بيبي. ايه، كنت اعرف قبلك؟ انت اول واحد في حياتي. يا محمود، انا كنت اعرف خمسه قبلك، من ضمنهم واحد كنت اعرفه هو ابوه وجده. الو، ده اغمى عليه ده ولا ايه؟ الصحراء اللي احنا فيها دي. يا خسارتك يا محمود، كنت اقرع وبعضلات.